بإمكانك استخدام نفس الكاميرا للمساعدة على صف السيارة، لكن مع عرض خطوط التوجيه بطريقة مختلفة. هناك وضعان لعرض خطوط التوجيه: وضع الاصطفاف في موقف عمودي، ووضع الاصطفاف في موقف متوازي. وضع الاصطفاف في موقف عمودي يتضمن 3 أوضاع فرعية، بإمكانك الاختيار بينها عن طريق ضغط زر تغيير وضع العرض. عرض خط المسار التخميني التي تتحرك بالتوافق مع حركة عجلة القيادة. عند صف السيارة قم بتحريك ذراع تبديل السرعات إلى وضع الرجوع R. أدر عجلة القيادة إلى أن تصبح خطوط المسار التخميني ضمن حيز المساحة المطلوبة، ثم ابدأ بالرجوع للخلف. عند دخول الجزء الخلفي من السيارة أدر عجلة القيادة إلى أن تصبح خطوط التوجيه ضمن نطاق خطوط الموقف. ارجع للخلف ببطء. عرض توجيه المساعدة على صف السيارة يعرض نقاط تدوير عجلة القيادة. عرض خط توجيه المسافة يساعد على عرض خطوط توجيه المسافة فقط.